ما رجعت ليلى. انا وحزين احلى. يعدمني اياه هذا على المحبة تبعه. معلم انت معي ولا ضدي؟ يلا هي الشتوية كلها اغاني حزينة. نزلت لكم بالصيفية كثير فقش ورقص وبيبي. حياة حلوة كانت. رسالة للحجة، لازم نخفف فريكة مقلوبة، أكل سوري. عشت 3 أيام عندكم بهولندا وعيد الصبح بدي Caesar سلطة، بدي chicken Alfredo، ما بقى بدي معكرونة بلبن. لقينا طريقة يروح الكرش. أنا هيك بستفاد من الحفلات، بلم تليفونات، بفتح بسطة، أموري بتصير منيحة. والصلاة على النبي عليكم جماعة أوروبا، كلكم آيفونات، أموركم بخير.